حبايبي، الله يساعدكم، وياكم اخوكم مسلم امارة من قناة سمارت وورلد على اليوتيوب. اليوم ويانا شرح الافضل تطبيق قرآني موجود على الاندرويد، طبعا هو تطبيق اي قرآن. راح نحط لكم الرابط على جوجل بلاي جوا بال description. نبدي، بسم الله الرحمن الرحيم. نفتح التطبيق. لو تشوفون تطبيق، طبعا واجهة انجليزية كما اعتقد، او اعتقد اقدر اغيرها اللغة العربية. طبعا التطبيق جدا جدا رائع، يعني تشوفون الآية وجواها الترجمة باللغة الإنجليزية. يعني أحب أهنئ اللي سوى التطبيق أو المطور مالته. لو تشوفون، باعوا، نقدر ننتقل بين الآيات بشي سهل. يعني باعوا، انتبهوا، مثلا هيجي. شوف، هسه نحاول نسوي لنا search على آية معينة. نبدي ندوس search، مثلا نكتب، أو خلينا نحول اللغة عربية، نكتب مثلا مسلم مين جو. لو تشوفون، طلع لنا مسلمين، كل آية وكم مرة انذكرت بيها كلمة مسلمين. أحب أشكركم، كان وياكم أخوكم مسلم الإمارة من قناة سمارت وورلد على اليوتيوب، وشكرا.